واش انا كنعبد الله ولا دايرو غير قنطرة باش نخرج من هاد الازمات وهاد المصائب اللي كنطيح فيهم؟ وشحال من واحد عرف السجود بسبب شي مصيبة. بعض المرات الابتلاء كيكون رحمه لينا، حيت كيكون هو السبب باش ترجع لله. كان واحد الشاب سنين هو كيقلب على خدمة باش يخدم، كيدفع les CV، كيدوز les concours، والو، البيبان مسدودة، وديما كيسمع واخا لا احتاجيناك غنعيطوا. خونا ولا عايش واحد stress وواحد الاحباط، رغم ذلك كيصلي ولا كيقوم الليل وكيدعي الله وزيد تقرب من الله. داز الوقت، الدري الظروف ديالو تبدلات ولقى خدمة وتحسنات الوضعية ديالو. خونا مني خدم ولا كيجي من الخدمة عيان، ولا كيجمع الصلاة ولا كيعكز، بعض المرات ما كيصليش، وبقى ملاهي مع الدنيا وجمع الفلوس وتابع الخدمة، وبلا ما يحس رجع للغفله. حتى لواحد النهار وقع ليه واحد المشكل في الخدمة وحبسوه. اول حاجة جات في باله هي يرجع لله ويتقرب من الله كيف ما كان شحال هادي. هاد الدري صراحة واعي وفي الشكل، كان صريح مع راسو. هو يسول راسو واحد السؤال، قال واش انا كنعبد الله ولا دايرو غير قنطرة، استغفر الله العظيم، باش نخرج من هاد الازمات وهاد المصائب اللي كنطيح فيهم؟ من بعد ما سول راسو هاد السؤال، خونا تبدلات النظرة ديالو للحياة. بعض المرات الابتلاء كيكون رحمه لينا، حيت كيكون هو السبب باش ترجع لله. وشحال من واحد عرف السجود بسبب شي مصيبة، وشحال من واحد عرف الدعاء بسبب شي انكسار، شحال من انسان بسبب ازمة داز منها كانت هي البداية ديال الهداية ديالو. يقول الله في كتابه العزيز: وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون.